عسلامة يا سكر بلاما. ايه انت اللي راك تشوف ولا انت اللي راك تشوفي، j'espère que راكم ملاح. اليوم la vidéo عندي ضيف شرف هو الام ديالي. malheureusement ما حبش تبان، mais نحترم الراي ديالها، mais قبلت نسمعو صوتها. اليوم رانا حين نهضرو على كيفاش زدت و كاش شافت la maladie ديالها، la maladie ديالي من جهتها هي. donc نبداو كيفاش زدت. كاين واحد الحكاية اللي دائما تحكيها لي ونحب نسمعها من جهتها، وهي كيفاش عرفت بلي راهي حامل بيا. واحد النهار دقدقوا لنا في الباب، رحت فتحت الباب وجاني واحد الشيخ لابس بيض، لابس كلش بيض، من عند ربي سبحان الله، لابس كلش بيض شيخ. شغل ملايكة. كي شغل ملايكة تاع الصح. ومن بعد قال لي واش، قلت له واش، قال لي راكي بالحمل. قلت له مانيش بالحمل، قلت له non. قال لي انا نقول لك راكي بالحمل ورايحه تجيبي ولد، سميه يا عيسى يا موسى. زدت شي يامات تاع الصح لقيت روحي بالحمل. حامل. حامل. كاش جازو les 9 mois، y a pas eu de complications، y a pas eu de Le neuvième mois, j'ai eu des complications. Le neuvième mois, j'ai eu كي شغل une bronchite. كي شغل une bronchite. رحت عند الطبيب، normalement عند gynécologue، لقيت عندها remplaçant. هذاك le remplaçant هذاك il m'a donné، عطاني واش لازم كاع الدواء، وعطاني un sirop، il est contre-indiqué، finalement il est contre-indiqué pour une femme enceinte. انا غير جاو يضربوا لي تشكا الصباح، جات اختي، كانت اختي هي les médecins، جات تضرب لي تشكا، قالت لي ما تقولي ليش شربتي هاد ال sirop Néocodion. ما قدرتش ننساه، صافي شحال من les années ما قدرتش ننساه Néocodion. même الدراري اللي يمرضوا la bronchite ماشي مليح ليهم. قلت لك، قالت لي ما تقوليليش، قلت لها شربت من البارح، شربت زوج مغارف اللي شربت. هادي وقالت لي c'est contre-indiqué. 35 ans هذا وين سمعت بهاد الحكاية. Jamais عرفتها. Si si. لا jamais si عرفتها. Je l'ai raconté، si. انا نقول لك. اه c'est un sirop contre-indiqué. Il est contre-indiqué pour une femme enceinte, surtout les derniers mois. و en plus نحاوه في le monde entier، الجزائر خلاتو، رجعت حتى الجزائر نحاتو من بعد نحاوه. او نهار اللي زدت، comment ça s'est passé؟ نهار اللي بداوني les contractions، رحت l'hôpital مصطفى قبلت، قالوا لي vous avez déjà accouché normalement، تروحي للاخر. جابني لهنايا la clinique نعيمه هنايا. C'était un accouchement normalement césarienne. و comme c'était la fin de l'année هذاك العام، la fin de l'année، un 30 décembre، c'était la fin de l'année، كاع الناس راحوا congé. Congé، و l'hôpital و la clinique نعيمه كانت en rénovation، صافي ما كاين ambulance، ما كاين تي، ما كاين كاع واش لازم pour هذاك الوقت. ما كاش portable، ما عندناش portable، ما كان الانترنت، ما كان. La sage-femme هذيك مسكينه تخرج لبرا، قد تولي عندي البرد، تقول تولي عندي، تقولي مدام القط القط، تحوس على طاكسي، وهي ما حبتش تقول لي ليا، ما حبتش. لو كان قالت لي نقولها قريب الدار نحبط à pied، نحبط. تخرج لبرا تقول لي قط ما لقيتوش، القط ما لقيتوش. وهذا ما حكاتو. Normalement l'hôpital normalement بلاص ايه normalement ب césarienne، les forceps وما كانش، les forceps وما كانش، les seringues périmées، c'était vraiment هذاك. C'était ma journée. اه هو normalement تزيد في جانفي وانت زدت قبل الوقت ب10 ايام كي قلت. ومن بعد هي elle m'a rien dit هذاك الوقت، دات elle a fait tout son possible حتى j'ai accouché. D'ailleurs ما علاش كيفاش لازم نقولها هنايا، normalement la femme quand elle كي تلحق le moment d'accoucher، normalement تلحقنا في doigt. انا à deux doigts j'étais accouchée. دارت لي l'oxygène، هذاك l'oxygène ما كانش، même pas ال masque، انا نشدو و au moment de douleur يطيح لي. يبدا يدير هكذايا كامل. ومن بعد tu es né, tu n'as pas crié tout de suite, tu es né vert, le liquide amniotique هذاك ثقيل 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 كي شربة تاع الدقيق وخضر. هذا كاع انا ما قالوهوليش. وكي بديت تبكي ما بديتش تبكي normal، بديت حطوك قدام الشوفاج، قدام ال chauffage tu Je respirais pas. Tu respirais, mais Très mal. Tu étais faible, fatigué. Normalement انت كي زدت هكذا كي ريانيميوك ولازم يكون pédiatre، انت ما كاش pédiatre. La totale. اه، c'était la totale تاع الصح، 85 c'était la totale. قلت لك حطوك في الاخر، même quand je te donnais le sein ما تقدرش ترضع ها. Tellement j'étais faible. لازم نستيموليك هكذا كامل باش حنا داك الوقت كنا نقمطو، وانت زدت في mois décembre، le 30 ديسمبر. البرد. صافي نقمطوك، كي نقمطوك ما تفتحش même pas يديك، لازم ندغدغوك ونديرو كاع هكذا، نستيموليوك كاع باش باش تتحرك. باش تتحرك. ايه، ومن بعد غدوه من داك الصباح، voilà، انت زدت le 30، ومن بعد نهار le 31 كي جا غدوه من داك، كي جا هذاك، كي جا le gynécologue، كي جا الاخر سمعت لها تحكي له، هي تقول له، قالها واش كاين الاخبار؟ انا حطتني غير تما، parce que j'étais la seule في la clinique، نعيمه، على بالك، la seule dans toute la clinique. قلت لكم بعد قاعده تحكي له، قالت له: Voilà, il y a une dame, une seule dame qui a accouché et c'est une femme très très courageuse. وهكا وهكذا بدات تحكي له. جا عندي هذاك ال gynécologue، قال لي: مدام، علاش ما استنيتيش يومين باش تولدي؟ علاش ما استنيتيش يومين باش قلت له سمعت لها حفظتي. اه، تقلق. قلت له هو اللي تقلق ماشي انايا. ومن بعد تما خلاص. قال لك تروحي للسبيطار ولا؟ ما قال لي والو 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 والو، rien، ما قالوا حتى حاجه في ال carnet de santé ديالك، ما قالوا والو والو والو، ما حطوا. Ils ont rien mentionné. Rien du tout, rien du tout. Même انايا قلت لك لو كان ما سمعت لهاش كانت تهضر له لهذاك الراجل بلي c'était un accouchement qui doit être في l'hôpital Mustapha ou avec une césarienne. Imagine-toi. Pour ne pas souffrir أنا ou pour ne pas souffrir انتيا. ايه، هي تسمع، هي كي تسمع، كانت تسمع في كرشي، تسمع تقول لي: Madame, on va le perdre, on va perdre le bébé, on va perdre le bébé. وهذا سلكناك. ومن بعد خلاص راهم جازو دوك الايامات وكامل، جينا للدار. J'ai repris un peu de force هذيك la semaine. Non, non, non. لا، قعدت. Tu n'as pas repris. غدوه من داك كي جات ماماك maternelle، كي جات غدوه من داك تشوفني le 31 ديسمبر، كي جات شداتك هي، parce que انا j'étais très fatiguée، درت une anémie aiguë، درت une anémie forte. Combien d'heures a duré l'accouchement? Elle a duré. J'ai commencé à avoir des contractions à 8 heures du soir. وانا 6 6 heures. زدت سوا انت خرجت، انت زدت الاذان تاع الفجر. سبحان الله. ومن بعد جات مانك، كي راح تقمطك مانك زهره، كي راح تقمطك قالت واه، قالت هاد ال bébé n'est pas normal. حلت لك القماطه، tu es resté comme une poupée de chiffon. قالت c'est pas normal. ومن بعد شفتهم كاع يتخازروا كامل، سكتت، سكتنا. ومن بعد قعدت شحال قعدت في la clinique نعيمه؟ قعدت 5 jours، 5 jours قعدت، اللي شدوني في la clinique نعيمه 5 jours. ومن بعد خرجنا للدار، قعدنا هكذاك، tu étais comme une poupée de chiffon. Tu tétais mal، ما ترضعش مليح من عندي، c'est difficilement. بعد زدنا لك le biberon، زدنا لك le biberon، درنا لك ال biberon. بعد ال biberon يعطي facilement الحليب. بعد normal، كي لحقت un mois جات مرت عمك. هما فاقوا بصح ما حبوش يقولوا لي، parce que كانوا يشافوني بزاف fatiguée، j'étais trop fatiguée، ما حبوش يخلعوني. بعد جات مرت عمك جميله، elle était en France. جات قالت لهم هو، قالت لهم: il n'est pas normal cet enfant, ce bébé n'est pas normal.